عليك يا سيدي يا حبيبي يا رسول الله وسلم عليك يا حبيب الله. الصلاة والسلام عليك يا خاتم النبيين. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول حي على الفلاح. حي على الفلاح. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. اللهم بارك